السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم اكزيرسيس جديد، الميغوار سفيريك اي لو ديوبتر سفيريك. يعني هذا الاكزيرسيس غيكون شامل الحالتين بجوج. واحد القضية هو انه في البوليكوب عندكم الاكزيرسيس 10 راه ما كاملش، حدو الكيستيون 5، يعني في غير البارتي الاولى ديال الميغوار سفيريك كونكاف، ما فيهش البارتي الثانيه. البارتي الاولى راه ساهله ماشي شي حاجه صعيبه، المهمه هي ديك البارتي الثانيه اللي حط فيها واحد الحاجه جديده وتقدر تحط لك في الامتحان وتقول لك داكشي علاش بقاو معايا حتى البارتي الثانيه، لانه غنكتشفوا فيها واحد الخاصيه جديده وتقدر تحط لك في الكيستيون دو كور اولا في الكيو سي ام اولا في شي اكزرسيس بحال البارتي الثانيه. نبداو بالحاله ديال الميغوار سفيريك concave. On dispose d'un miroir sphérique concave M de centre C, de sommet S et de rayon de courbure R est égal 12 cm, qui est utilisé dans les conditions d'approximation de Gauss. Le miroir M baigne dans l'air, qui pour d'indice de réfraction, N est égal à 1. En utilisant la formule de conjugaison du miroir sphérique avec origine au sommet S, montrez que le miroir M a pour distance focale F est égal à F' est égal à SC sur 2. السؤال فايتين جاوبنا عليه، داكشي علاش هاد الاسئله ساهلين الاول والثاني راني كتبتهم باش نسربيو دغيا. باش نحدد هما اصلا قال لك اون يوتيليزون لا ريلاسيون دو كونجوغيزون، يعني راه ساهل. ها لا ريلاسيون دو كونجوغيزون ديال الميغوار سفيريك هي 1 sur SA plus 1 sur SA' égale 2 sur SC. وشفنا كيفاش استنتجناها من لو ديوبتر سفيريك في الريزومي ديال الميغوار سفيريك. مزيان. Pour le foyer objet F، إذا حنا عندنا حالات صافي، ملي غنبغي نخرج لا ديستونس فوكال اوبجي اي لا ديستونس فوكال ايماج غادي نخدم بحالات. الحاله الاولى بور لو فويي اوبجي، ملي كنقول لو فويي اوبجي دونك ليماج سو تروف ا لانفيني. شكون هي ليماج؟ هي ا بريم. ا بريم كاينه في لانفيني، دونك لا ديستونس ما بينها وما بين لو سومي اس غادي تكون لانفيني اس ا بريم. دونك الا عوضت هاد اس ا بريم بلانفيني غتولي عندنا 1 سور لانفيني هي 0، وغتبقى لك 1 sur SA est égal 2 sur SC. هاي قلب هنا وقلب هنا غتولي عندك SF اللي F راه هي A. Maintenant l'objet se comporte comme un foyer objet. Donc F راه هي A. Donc هادي غنعوضها ب F لحقاش دابا مابقاش عندنا اوبجي ولا عندنا foyer objet égal 2 sur SC. هنا غنقلبها تولي عندنا SC sur 2. Donc هادي هي لا ديستونس فوكال اوبجي F minuscule. صافي F minuscule. الحالة الثانية pour le foyer image F prime. F prime. Mais ça rentre à la foyer image, donc l'objet se trouve à l'infini. Donc la distance mabine l'objet et le sommet S, je n'ai pas le sommet guinna, ou le point d'intersection entre le dioptre, ou là entre le miroir et l'axe optique. Égale SC sur 2. Là, je l'ai la même chose là, SA égale l'infini. غتمشي تعوضها هنايا غتولي عندك 1 sur l'infini هي 0 وغتبقى لك 1 sur S A prime. A prime maintenant هي F prime، يعني 1 sur S F prime est égal 2 sur S C. هي دي غتقلب هنا غتقلب هنا غتولي عندك S F prime égal S C sur 2 est égal F prime. دونك كتلاحظ بانه متساويين. دونك S F égale S C sur 2، S F prime est égal S C sur 2. donc la distance focale objet est égale la distance focale image égale S C sur 2. وهادشي اللي طلبوا مني. Deuxièmement, calculer la distance focale F et la vergence C de miroir. On a la vergence, c'est donc دايما نتبعوا الرموز ديال l'exercice. Voilà. قال لك اول حاجه نحسبوا على لا ديستونس، نكالكيليو نعطيو لا فالور ديالها. دونك اس سي سور 2. شنو هو اس سي؟ اس سي هو لو رايون دو كوربور. دائما لا ديستونس ما بين لو سومي اي لو سونتر سوا ديال لو ديوبتر سوا ديال الميغوار هو لو رايون دو كوربور. ولكن المشكله اللي عندنا هنا هو انه عاطينا تما ار كوم ان فالور ابسولو، يعني لا ديستونس العاديه ماشي لا ديستونس الجبريك ديال اللي كنخدموا بها. ملي كنهضر على لا ديستونس الجبريك يعني كنهضر على لوريونطاسيون. واش من مثلا ملي كنقول لك ا بي هذه لا ديستونس عاديه، ا بي دائما غتلقاها بوزيتيف، هذه ديستونس العاديه. ولكن ملي كندير ا بي وكندير فوق منها خط هنا كيولي عندنا ديستونس الجبريك، كتولي عندنا ديستونس الجبريك بمعنى كيولي عندنا لوريونطاسيون. يعني من ا ل بي، من ا ل بي تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف على حساب مثلا الا كانت عندنا هنا ا وعندنا هنا بي
وهذا هو لو سونس ديال بروباغاسيون ديال لوميير من ا ل بي، راه غادا في لا ميم سونس ديال هاد لا لوميير، اذا غادا تكون بوزيتيف. اللي نفرض نعكسوا دابا القضيه تولي عندنا بي هنا و ا هنايا، اذا من ا ل بي راه غادا في العكس ديال السونس ديال لا لوميير، دونك غادي تكون في هاد الحاله نيجاتيف صافي. ونقدروا نخليوها هنا ا بي نيت ا بي، ولكن ندير انا هنا بي ا. اذا بي ا من بي ل ا راه غادا في العكس ديال لو سونس ديال لوميير، يعني غتكون نيجاتيف. اذا ملي كندير داك الخط كتولي عندنا ديستونس الجبريك. ملي كنهضر على ديستونس الجبريك يعني كنشوف المنحى ديال داك لا ديستونس فين غادي. دابا هنا عطاونا لا فالور ابسولي، يعني لا ديستونس عاديه ما كاينش لوريونطاسيون، وانا ما يمكنليش نجي ونعوض ما يمكنليش نجي نعوض اس سي مباشره هنايا، اس سي نجي نعوضها مباشره ب 12، حيت ما عرفتش انا هاد اس سي واش غادا في لا ميم سونس ديال لا لوميير ولا في العكس. الا كانت غادا في لا ميم سونس غنحط 12، كانت غادا في العكس غنحط ناقص 12. باش غنعرف من هاد الكلمه ديال كونكاف. قال لك اون ديسبوز دان ميغوار سفيريك كونكاف، وشرحنا قلنا بانه الا كانت عندك كونكاف مقعره يعني لو سونتر غيكون هنا، لو سومي هو هذا ياك، وهذا هو لو سونس ديال لا لوميير ياك. في هذه الحاله هذه سي اس كتكون بوزيتيف، سي اس كتكون بوزيتيف لحقاش لا ميم سونس ديال لا لوميير صافي. يعني ان اس سي غادا تكون نيجاتيف، ملي كنقلب هنا كندخل مو دوك كتولي نيجاتيف، اولا بطريقه اخرى اس سي نيجاتيف لحقاش عاوتاني مشيت من هنا لهنا غنكون غادي في العكس ديال هذا السونس. اذا شنو غندير دابا؟ اس سي باش نعوضها غنعوضها بناقص 12 صافي، موان 12 ماشي ب 12. دونك بويسكو لو ميغوار est concave, donc SC est négatif. Alors SC égale moins 12 cm. Moins 12 sur 2, il y a moins 6 cm. C'est ça la distance focale objet. اللي كتساوي لا ديستونس. دونك ملي كنقول انا لا ديستونس فوكال اوبجي كتساوي لا ديستونس فوكال ايماج و اس اف ايتيغال اس اف بريم، بمعنى ان لو فويي اوبجي اف يكون سويدا فويي ايماج، يعني منطابقين واحد فوق الاخر، يعني كاينين في لا ميم بوين. لا فيرجونس اللي سماوه لينا في هذا ليكزيرسيس سي هو ان بريم سور اف بريم، و ان بريم قلنا هو موان ان سور اف. ان هو واحد في لي دوني، و اف حنا حسبناه هو موان 6 سنتيمتر. لا فيرجونس باش الوحده ديالو بالديوبتري، ولو ديوبتري هو المتر موان 1، يعني خصني نحولها للمتر، يعني غنضربها في 10 ناقص 2 غتولي عندنا 6.67 ديوبتري. Maintenant, question 3. Un écran E est placé à une distance SE est égale moins 24 cm du miroir M. Où doit-on mettre un objet ponctuel A afin d'avoir une image neutre sur l'écran E? واخا قال لك عندنا واحد ليكرون بعيدة على لو سومي ب 24 سنتيمتر مزيان، وقال لك اسيدي السؤال اللي مطلوب منك هو شنو هو البوزيسيون ديال لوبجي صافي، شنو هو البوزيسيون اللي خصو ياخذو لوبجي باش ليماج تبان لينا في هاد ليكرون. هذا هو السؤال، حدد لينا البوزيسيون اللي خص تكون فيه، اللي خص يكون فيه لوبجي باش تبان لينا ليماج في ديك ليكرون، ما تبان ليناش فيها. مزيان، شنو عطاوك تما؟ عطاوك اس او ياك، عطاوك اس او كتساوي تما راه واحد الخط ناسيمها، اس او ايكال موان 24 سنتيمتر. دونك اس او ايكال موان 24 سنتيمتر. مزيان، شنو هو او؟ هو البوزيسيون ديال ليكرون، وليكرون هي اللي خص تبان لينا فيها ليماج. اذا لو بوزيسيون ديال ليكرون هو البوزيسيون ديال ليماج. علاش؟ لحقاش ليماج غادا تبان لينا في ليكرون، سيتيي سور ليكرون. صافي، فوالا. اي او هي ا بريم ياك، يعني هنا غتولي عندنا اس او هي اس ا بريم ايكال موان 24
سنتيمتر. مزيان. دابا شنو مطلوب مني؟ عندي دابا اس ا بريم ياك، عندي اس ا بريم وباغي نلقى اس ا، يعني البوزيسيون ديال لوبجي. يعني غادي نستعمل لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين وسون اللي هي 1 سير اس ا. انت ملي تكون جاوب الامتحان ولا هذا، الا ما كانش كو سي ام، المهم الا كان شي تمرين هكا عادي، ما تبقاش دير العلاقات هكا حرفيا، نكتب اون ابليكو لا غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين وسون، غير كتبها ماشي تجي تحطها نيشان كيف ما كندير هنا، غير اختصار وصافي. 1 sur SA plus 1 sur SA prime. Donc 1 sur SA plus 1 sur SA prime égale 2 sur SC. دابا انا مطلوب مني نلقى SA و SA بريم عندي و SC راه عندي. SC لقيناها هي ناقص 12. هي ناقص 12 سنتيمتر. إذن اللي كتكافئ بأنه 1 sur SA égale 2 sur SC، وهذا غندير الطرف الآخر يولي هو موان اس ا بريم. غنقلب هذا هنايا غتولي عندنا اس ا، وغنقلب هادو يعني غندير لهم ا لا بويسونس موان زان. ملي غنقلبهم يعني غندير لهم لا بويسونس موان، يعني بلا ما واحد المقام واحد نقلب، اللهم مباشرة à la puissance moins 1 ندير لابليكاسيون نيميريك مباشرة. ملي غدير لابليكاسيون نيميريك غتخرج لك، هانت نحسبها، دونك غتخرج بناقص 8. دونك جوج على ناقص 12 ناقص 1 على ناقص 24، الكل الأس ناقص 1 غتخرج لك هي ناقص 8. 4. Quel est le grandissement linéaire correspondant? Le grandissement gamma ou A' B' sur A'. اللي كيساوي avec origine au sommet ou moins SA' sur SA. L'application numérique SA' عندي و SA عندي. SA' هي ناقص 24 و SA هي ناقص 8. غتخرج ليك نحسبها، غتخرج ناقص 3، ناقص 3 سنتيمتر. هذا هو البارتي الاولى واقيلا. شوف باقي واحد السؤال. 5. Afin de vérifier ces résultats, faire la construction géométrique sur un papier millimétrique, l'image A', B' d'un objet AB ayant une taille de 1 cm placé en A perpendiculaire à l'axe optique. Donc كيف ما كتشوف هنا عندنا l'axe optique هو هذا، الميغوار هي هادي. دونك هنا ما خليتش اتساع لان باينه ليماج ما غتكونش لهاد الجهه، غتكون هكا. علاش انا فكرت ليماج غادي تكون هكا؟ راه باش نقول لكم هاد الحالات راه كلهم كاينين في الكور. لا كونستركسيون جيومتريك ديال كاع الحالات، كونكاف كونفيكس كونفيرجون ديفيرجون، كلهم كاينين في الكور. واخا الا جيتي تشوف لي بوين عندنا ما بين اس و سي، ما بين اس و سي هي ناقص 12 سنتيمتر. بيان سور هذا هو لو سونس بروباغاسيون ديال لوميير. بيان سور حتى هذا من اليسار لليمين اولا من تحت للفوق. دونك من اس لسي غادا في العكس نيجاتيف، وغتحسب 12 سنتيمتر في ديك الورقه المليمتريه اللي غتخدم فيها. مزيان. لا ديستونس فوكال هي من اس ل اف، اف و اف بريم كاينين في نفس البلاصه، اذا غادي تحسب ناقص 6، يعني النص ديال هاد لا ديستونس صافي ناقص 6. مزيان. شنو اخر؟ اس ا بريم هي موان 24 سنتيمتر ياك. حنا ديك ا بريم خصنا نحصلو عليها،
واخا يعني اس ا بريم يعني ليماج غتكون بعيده. حنا غنشوف اس ا اس ا حسبناها تما راه 8 سنتيمتر موان 8 سنتيمتر. اذا ا غتعبر من هنا لهنا 8 سنتيمتر. قال لك تما ا بي ا اون تاي دو 1 سنتيمتر. يعني لا طاي ديال ا بي غتكون 1 سنتيمتر وغتطلع من هنا هنا غيكون 1 سنتيمتر، يعني مربع واحد في داك الورق المليمتري. مزيان. دابا لو غايون انسيدون دائما كناخذ جوج ديال لي غايون صافي. لو غايون الاول كيكون كيمر من لو فوايي اوبجي، يعني لو غايون انسيدون الاول كيكون كيمر من لو فوايي اوبجي اف بهذا الشكل مورا من بي. بيان سور كيكون كيمر من اف و بي بهذا الشكل. غيكون عندنا واحد لو غايون انسيدون ياك بيان سور كيمر من بي ومن اف فوايي اوبجي ياك. بويسكو ان عندنا هنا فوايي اوبجي دونك ليماج غتكون على انفيني. دونك لو غايون ريفليشي غادي يكون باراليل لاكس اوبتيك بهذا الشكل هذا، غيكون باراليل لاكس اوبتيك. علاش غيكون باراليل لاكس اوبتيك؟ يعني نقطه التقاطع ما بينه وما بين لاكس اوبتيك غادي تكون على انفيني. هادشي راه شرحناه في لي فوايي صافي. لو غايون الثاني لو غايون انسيدون الثاني كيكون باراليل لاكس اوبتيك. العكس هاد المره الثانيه كيكون عندنا لو غايون انسيدون هو اللي كيكون باراليل لاكس اوبتيك وكيمر دائما من بي. كيف هاد الشكل هذا هو باراليل لاكس اوبتيك، يعني متوازي مع هاد لاكس اوبتيك وكيمر من بي صافي. دونك غيعطينا واحد لو غايون ريفليشي، يعني غينعكس على هاد الميغوار هادي، المرايه غينعكس عليها. دونك بويسكو انه باراليل دونك غادي يمر من الفوايي ايماج اللي كاينه في نفس لو بوين ديال الفوايي اوبجي نيت، يعني غيمر من هاد لو بوين نيت. دونك كيف ما كتشوف يعني لو غايون ريفليشي بويسكو ان هذا باراليل يعني ان لوبجي غيكون ا لانفيني. دونك غيكون عندنا لو فوايي ايماج، يعني لو غايون ريفليشي غيمر لينا من الفوايي ايماج اللي هي هادي. فوالا غنحصلوا على هاد نقطه التقاطع هادي، غنحصلوا على هاد نقطه التقاطع ما بين هاد لو غايون ريفليشي هذا وما بين هاد لو غايون ريفليشي صافي. هاد لو بوين هادي هي بي بري، وغندير لها الاسقاط العمودي على لاكس اوبتيك وغنلقى ا. اذا غندير لها الاسقاط العمودي غنلقى هذا صافي. دونك لورينتاسيون غنرجع لو غرونديسمون. شنو لقينا؟ ا بريم بي بريم سور ا بي كتساوي موان 3، يعني ما عندهمش لا ميم سونس. لو غرونديسمون لو غرونديسمون نيجاتيف، يعني ما عندهمش لا ميم سونس، يعني ان هذا غيكون طالع من ا بي وهذا غيكون هابط. يعني هذا هو لو سونس، ضروري دير المنحه صافي. وهذا متريبلي على هذا، يعني مضروب في 3 مرات، لان هنا عندك 3 دونك عندك 3 سنتيمتر. يعني شنو نقول لك 3 المرات مضوب عليه، يعني عندك 1 سنتيمتر هنا غتلقى 3 سنتيمتر فوالا. ولا بغيتي تاكد باش داكشي واش عندك صحيح ولا لا، خاص بي وبي بريم والسي يكونوا مستقيمين، يعني يقدر يمر منهم مستقيم واحد. يعني كيف ما كتشوف فعلا نقط مستقيمه بي والسي بي بريم والسي وبي كيمر منهم مستقيم واحد. يعني في هذا قلنا دائما لو غايون اللي كيمر من لو سونتر ما كيوقعش ليه انكسار ولا شي، ما كيوقعش ليه انعكاس، يعني كيمشي نيشان. اذا هاد بي بريم يعني بي هادي هي ليماج ديال بي بريم ملي كيمر لو غايون من لو سونتر، يعني داكشي يعني الكونستركسيون ديالك راه صحيحه. ضروري في الاخر دير واحد الخط خصو يمر لك من هاد النقط بثلاثه صافي. الاستاذ اصلا ملي غيجي يصحح غيشوف لك هاد الخط واش كاين ولا لا. الا شاف بان هادو مستقيمين صافي غيعرف الشكل راه صحيح. نسيت ما قلتش هذه هي ليكرون صافي. دونك ليكرون غادي تكون من هنا، دونك غادي تكون كتمر من هاد يعني ليماج ا بريم ا بريم
l'image A' située sur l'écran. يعني ضروري خصك تلقى داكشي اللي لقيتيه بلي كالكول كيتوافق مع لا كونستركسيون جيومتري. اي فوالا احنا وصلنا للبارتي الثانيه اللي هي قلنا مهمه. غير هو هاد البارتي الثانيه راني صورتها وشرحتها مزيان، ولكن سوبريمون ديال الفيديو ربنا تمارا هكاك عاوتاني غنعاود. المهم ماشي مشكل. قلنا هاد البارتي هادي مهمه لانه فيها واحد النقطه خصنا نشيرو ليها، تقدر تحط لكم في الامتحان ولا في كورس تي ام ولا هذا. المهم السؤال السادس en utilisant بعد نقراو لي دوني. Maintenant on considère un dioptre sphérique D séparant deux milieux d'indice de réfraction n est égal à 1, n prime égale à 1,5 et ayant même rayon de courbure SC que le miroir M. 6. En utilisant la formule de conjugaison de dioptre sphérique avec origine au sommet S, exprimer les positions des foyers F et F' de dioptre D par rapport au sommet S. المهم بس بالزربه عاوتاني باش هادشي هذا ساهل. لا ريلاسيون دو كونجيغيزون دو ديوبتر سفيريك هي هادي، هي ان بريم سور اس ا بريم ياك بلوس لا موان ان سور اس ا ايكال n prime moins n sur S. C'est la relation de conjugaison de dioptre sphérique. Pour le foyer objet, l'image se trouve à l'infini. Donc SA prime égale l'infini. Donc n prime sur SA prime égale 0. Donc on a moins n sur SA égale n prime moins n sur SC. نقلب هنا وندير الموان الطرف الاخر وهذا ونجبد SA تولي عندنا SA كتساوي moins n sur n prime moins n fois SC. Voilà. Maintenant A, il y a l'objet F. L'objet A voit le foyer objet F. Voilà. Maintenant, foyer image F'. Donc pour le foyer image, l'objet se trouve à l'infini. Donc SA égale l'infini. Donc n prime ou moins n sur SA, il y a 0. يعني غتولي عندنا n prime sur SF prime. Maintenant A prime il y a F prime égale n prime moins n sur SC. عاوتاني غنجبد لنا SF prime égale n prime sur n prime moins n fois SC. صافي. هذه هي لا ديستونس، هذه هي لا ديستونس فوكال اوبجي، وهذه هي لا ديستونس فوكال ايماج اف بريم. بالنسبه للسؤال الثاني اولا نمشيو على 6. ماتنون 7 قال لك اسيدي غادي تحسب هاد لي ديستونس فوكال وتحسب لا فيرجونس ياك. راه قال لك في الاول بانه لا ميم هاد لو ديوبتر سفيريك لو غايون دو كوربور ديالو هو لو غايون دو كوربور ديال لو ميروار سفيريك اللي خدمنا بها قبيله. يعني اس سي غتكون هي موان 12 سنتيمتر. اس سي تيغال موان 12 سنتيمتر. غنمشي نعوضها هنا ياك، وهاد ان هنا غنعوضها بواحد، ان بريم هذا ان بريم نعوضها ب1.5 غتجينا اس اف اللي هي لا ديستونس فوكال اوبجي غتجينا هي كيحسبها ها هي باقا الفوق 24 سنتيمتر، حقاش هادشي راه خدمتو قبيله وسمح لي هي 24 سنتيمتر. دونك اس اف ايكال 24 سنتيمتر. صافي. لا ميم شوز عاوتاني اس اف بريم اللي هي لا ديستونس فوكال ايماج غادي نحسبوها حتى هي، غادي نعوضو هنا بناقص 12، هنا غادي تعوض ب 1.5 وهنا 1 غادي تخرج لك هي ناقص 36 سنتيمتر. داكوغ. من بعد قال لك غنحسب لا فيرجونس سي. لا فيرجونس سي هو هذا n prime moins 1 sur SC. Donc n prime moins 1 sur SC هو لا فيرجونس. غادي تحسبو غادي تخرج لك هي ناقص 4.16 ديوبتري. غير هو اللي خصك ترد ليه البال هو انه هاد اس سي هادي راه بسنتيمتر، خصك تضربها في 10 ناقص 2 باش تولي عندك بالمتر، باش يولي عندك لا فيرجونس هو المتر موان 1. صافي. باش يولي عندك لا فيرجونس بالمتر موان 1 والمتر موان 1 هو الديوبتري. كنرمزوا ليه بهاد الدلتا هادي. 8. En utilisant la formule de conjugaison de dioptre sphérique avec origine au foyer, déterminer les positions, ou la position
de l'image S' de sommet S de dioptre D. Donc هذا هو السؤال اللي هو مهم في هذه البارتي هذه خصنا نردوا ليه البال. La relation de conjugaison avec origine au foyer هي la formule de Newton اللي هي العاديه اللي قرينا في الكل هي هذه F' A' fois F A égale S la distance focale objet اللي هي SF fois la distance focale image اللي هي SF'. هذه هي la formule de Newton avec origine au foyer. ياك دابا عندنا ليماج ماشي هي A'، ليماج هي S'، ليماج هي S'، وهاد S' ليماج ديال من؟ ديال لو سومي اس. قرا السؤال مزيان غادي تفهم. S' هي ليماج وهاد ليماج ديال من؟ ليماج ديال لو سومي اس. دابا حنا عندنا في حاله خاصه وهو انني باغي نلقى البوزيسيون ديال ليماج ديال لو سومي ماشي ديال اي بوين ديال لو سومي. دونك F' S' fois Fs est égal SF fois SF'. دونك لاحظ معايا عندك هنا Fs وعندك هنا SF'. الا قلبتي هذه شنو غتولي عندك؟ F' S' fois Fs égal moins Fs fois SF'. ياك دابا هنا عندك Fs وهنا Fs غتحيدهم مع بعضهم غتبقى لك هنا F' S' غتبقى لك F' S' كتساوي moins SF'. اش كيبان لك؟ مازال ما بالك والو؟ قلب هنايا باش غيزيد يبان لك F' S' كتساوي ملي غنقلب هنا غيتحيد هاد المون تولي عندنا F' S. دابا ما يمكنلكش ما يبان لك والو. عندك هنا F' S' كتساوي F' S، يعني هذه كتكافئ بان S' راه هي S. صافي راه S' راه هي S. صافي عندك هنا F' S' وعندك هنا F' S. دونك هاد S' اللي عندك هنا راه هي هاد S اللي عندك هنا، يعني انه ليماج ديال لو سومي هو نفسه. صافي ليماج ديال لو سومي هو نفسه، يعني نكتبوها كيف ما قلنا نكتبو. دونك لوبجي اس اي ليماج دو لوي ميم، يعني انه هاد لوبجي اس ليماج ديالو هي نفسه. دونك هادي راها قضيه مهمه تقدر تطرح لك في لي كيسيون دو كور ولا في كل سي ام ولا في التمارين بحال هذا. رد بالك ليماج ديال واحد لو سومي هو نفسه، ليماج ديال لو سومي هو نفسه. دابا السؤال طلب منك انك تحسب لو غرونديسمون. لو غرونديسمون افيك اوريجين فوايي شنو هو؟ اما كاين جوج علاقات، يا موان اف بريم ا بريم، ماتنون ا بريم هي اس بريم سور لا ديستونس فوكال ايماج اللي هي اس اف بريم، اولا كتساوي موان لا ديستونس فوكال اوبجي اللي هي اس اف سور اف اس، يعني اف ا ماتنون ا هي اس. دابا لوبجي هو اس وليماج هو اس بريم. مزيان دابا نخدم مثلا بهاد لا غولاسيون، نخدم بهاد لا غولاسيون. دونك انا عندي لو غرونديسمون كيساوي موان اف بريم اس بريم سور اس اف سور اس اف بريم، اف بريم اس بريم سور اس اف بريم. مزيان الا قلبت انا هادي، الا قلبت هادي غتولي عندنا موان اف بريم اس بريم سور اف بريم اس، ياك؟ هنا غنخرج واحد الموان بما انني قلبت خصني نخرج الموان، ياك؟ مزيان. وحنا عندنا بانه اس هي اس بريم، ياك؟ يعني نحيدو الموان مع الموان غتبقى لنا اف بريم اس بريم سور اف بريم اس، نقدر نعوضها باس بريم وغتولي عندنا اف بريم اس بريم سور اف بريم اس بريم اللي هي واحد. صافي. سؤال 10 طلب منك انك تعطي لا ناتور ديال ديك ليماج. دونك شنو كاين ليا نقول بان ليماج سيتيي سور لو ديوتر، ياك؟ لان اس هو لو سومي هو لو بوين دانترسيكسيون انتر لو ديوتر اي لاكس اوبتيك. دونك ليماج هي ليماج ديال اس هي نفسها. دونك ليماج راه سيتيي سور لو ديوتر اكزاكتومون سور لا سيرفاس دو سورتي. ولكن كيف ما كنشوفوا هنايا في الحاله هذه ما جاتش هذيك سميتها هاد ليماج هذه ما جاتش في لو دومين ديال ليماج ريال وما جاتش في لو دومين ديال ليماج فيرتيال، جات بيناتهم، يعني غادي تكون ريال اي فيرتيال او ميم طون. دونك غنكتبوا مثلا l'image S située sur le dioptre à la face de sortie, elle est donc
réel et virtuel en même temps. هادشي اللي كاين. ونتمنى تكونوا فهمتوا معنا هادشي ديال ميغوار بلان ديوبتر بلان اي ميغوار سفيريك ديوبتر سفيريك. نتمنى انكم تكونوا فهمتوه، وعلى الاقل هاد المجهودات اللي كنقوموا بها تكافئونا غير بدعاوي الخير، جيم، بارطاج.